لابته لابته وقفة شوميلة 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 يا قفلت شوط الجزاع قفلت شوط الجزاع وايضا تهدي الناموس الى صالح بن حمد بن هامله سلام يا نافيه سلام اشكرك يا ابو حمد على هذا التضمير على هذه المواصيل التي وصلت اليها نافيه هذا هو صالح بن حمد بن هامله ينتزع شوط الجزاع الرئيسي تهانينا والناموس لصالح بن حمد بن هامله سالم بن حمد بن هامله تستاهل فوز لافيه بالشوط المفتوح لجدع البكار وكذلك فوز لماح بشوط القعدان المفتوح تستاهل خير وعافية الله يسلمك وطول عمرك يعني وميسن دائما انتزع الأشواط الرئيسية وهذا ما هو بغريب عليكم يا شعار الهاملة لو تعطينا سلالات المطايا الفائزة ما عليك سعود الله يسلمك وطول عمرك وسلالات المطايا البكرة بنت الحصيني بعير سليم بن عبد الله الجاني ولد حصيني ليدا والقعود ولد العور بعير القرش مشاركتها قبل سن الجذع كلها عندها انجازات البكره شارينها العام من موسم الطائف سجلت نقاط قويه وسابقه بدون اوامر موسمها لقيه ما ركضت كان عندها بعض الظروف الصحيه والسنه هذه توها جايه الناقه من السيح والحمد لله هذا اول مشاركه لها رسميه القعود ماضيه سبق العام في رصيده موترين وثاني مرتين على الموتر ومسجل توقيتات قويه المحلي الاول سبق المحلي الثاني ما اشترك المحلي الثالث اشترك كان عليه بعض الظروف وسمناه بعد المحل الثالث طوفناه المحل الرابع واليوم قدمناه في الشوط الاول وتجمل الظاهر افضل تيم عندك افضل تيم لا اظن عند بكره بالعرج ما شاء الله تبارك الله هذا الفوز والناموس ابو حمد لمن تهدي اهديه لمحبين الشعار وخاصه ابو حمد داعم هذا الشعار شكرا جزيلا العفو العفو